السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا عبد الله، شلونك يابا؟ بخير الحمد لله. أول شيء خليني أعرف عن نفسي. يلا تفضل حبيبي، تفضل. السلام عليكم، معاك الطالب عبد الله هلال المهندي بالصف السادس. عبد الله سعد المهندي بالصف السادس. أهلا وسهلا. وأنا أعرفكم بنفسي. نعم. أنا أمكم أختكم صديقتكم مريم الدوسري، مدير مبادرة غرسة، وبنفس الوقت أشتغل في وزارة البلدية والبيئة، مسؤولة عن الحدائق المنزلية. وأنا اليوم معاكم لأن بلغني أن أنتم مشتركين في مسابقة المبتكر الصغير، وأنا أحب الابتكارات العلمية، وأحب أعرف عيالنا اللي كبركم شديد الأبطال شنو عقولهم ممكن تعطينا، لأن أنا واثقة إن أنتم بيطلع منكم وايد. واليوم أنا سعيدة إني معاكم لأن أحس إنه في مفاجآت بتقولوا لي، صح؟ هاي صحيح. وأيضا نعم، نحن مشاركين في مسابقة المبتكر الصغير مع جامعة حمد بن خليفة، وموضوع المسابقة هو كيف يمكنك التخفيف من أثر تحديات تغير المناخ وتعزيز الاستدامة في منزلك والبيئة المحيطة. ما شاء الله. مشروعنا معا نستطيع التغيير. الهدف إن شاء من الله. مشروعنا هو تحقيق ولاية قطر 2030، وهو بإذن تحويل الله. قطر إلى مجتمع متقدم قادر على تحقيق التنمية المستدامة. ومن ضمن خطتنا عمل مقابلة مع أحد يعمل في المجال البيئي، وله عدة مبادرات تعزيز الاستدامة البيئية مثلك هنا. نعم، تفضل. أولا، ممكن تعرفينا عن نفسك؟ نعم، أنت عرفتي عن نفسك صح ولا؟ نعم صحيح، وأعرف مرة ثانية أكثر. نبتدي. السؤال لتعريف بنفسي: مريم مبارك الدوسري، خريجة كلية العلوم، تخصص بكالوريوس، خريجة جامعة قطر، بكالوريوس علوم، تخصص نبات وكائنات دقيقة. حاليا أنا ناشطة بيئية وباحثة في مجال النباتات البرية، وعندي مبادرة غرسة لتشجيع ونشر الثقافة الزراعية بين السيدات والأسر. وبنفس الوقت أعمل حاليا في وزارة البلدية والبيئة، إدارة الحدائق العامة، كمسؤولة عن برنامج الحديقة المنزلية. هل تسمحي لنا أن نسألك بعض؟ نعم تفضل. السؤال الأول. كيف تساهم الزراعة والتشجيع المدرسي في تغيير المناخ نحو التنمية المستدامة؟ الزراعة، نقول أول من أهمية الزراعة مثل ما إحنا نعرف أن لما نزرع الأشجار تعطينا الأكسجين. لما تعطينا الأشجار الأكسجين تكافح هي أو يحل الأكسجين بدل الملوثات وثاني أكسيد الكربون. لما أنا أحيط المدرسة بالأشجار ويكون عندي بيئة نظيفة غنية بالأكسجين، بالتالي يؤثر على الجو والمحيط العام في المدرسة، يؤثر على التحصيل الدراسي للطلاب، يخليهم أكثر تحصيل دراسي، أكثر استيعاب، أكثر نشاط، أكثر حيوية وصحة نفسية. بالتالي أيضا يأثر على وجود مثلا غطاء أو جو فطري غني مثلا بالحشرات المفيدة، من النحل، الفراشات، الطيور. فبالتالي لما يكون عندي أنا محيط بالمدرسة متكامل وحيوي ومتجدد، يجعل المدرسة في حالة نشاط دائم، يجعل البيئة المحيطة في نشاط دائم. لذلك تساهم الزراعة في الحفاظ على بيئة مستدامة
بحفاظها على المكونات الفطرية الطبيعية، انتشار اللون الأخضر يعزز الراحة النفسية لدى الطلاب أصلًا لما يكون في مثلًا الفرصة أو ساعة الاستراحة، لما يكون في لعب تحت الأشجار تعطيهم الطاقة الإيجابية وخاصة إنهم في مرحلة نمو، فهذا يعطينا استدامة. اي نعم، في مدرستنا لما كنا في الفرصة كنا كل مرة نلعب في الكورة هي بالأشجار، نعم. فالطلاب كان عندهم وايد طاقة حيوية بينهم. نعم، ويكون عندك يعطيك حيوية. أنت لما تركض وتلعب الرئة تتوسع، لما الرئة تتوسع وأنت تاخذ شهيق الرئة تمتلئ بالأكسجين النقي، فبالتالي أنت لما أنا مثلا أنا مسؤولة بالمدرسة وطلبت إن المدرسة تكون مزروعة بالأشجار، وأنت كطالب فيها مثلا خلينا نقول صف رابع والمدرسة فيها لحد الصف السادس، أنا يهمني كمديرة مدرسة أو مسؤولة في المدرسة إن أنت تبقى بصحة جسدية عالية، لأن شنو العقل السليم في الجسم السليم. إذا أنا حافظت على جسدك يعني أحافظ على عقلك، إذا حافظت على عقلك يعني أنت اليوم بطل مشارك في مسابقة الابتكار، تتطلب مجهود ذهني عالي، تتطلب الاطلاع، تتطلب إن أنت مثلا تقرأ، تسأل، تفكر، فهذه كلها محصلة الطبيعة الجميلة والأجواء البيئية الطبيعية. لازم الإنسان هو ابن الطبيعة، لازم نوفر له جزء من الطبيعة يكون يمارس حياته بمحاذاتها، ما ينقطع عنها تماما. عبد الوهاب تفضل. السؤال الثاني، ما هي اقتراحاتك لتشجيع وتحفيز ودعم الزراعة المنزلية والبيئة المحيطة؟ هو أولاً عشان إحنا نشجع الناس إنهم يزرعون لازم إحنا أول شيء إحنا ننفذ اللي ندعوهم له. مثلاً أنا مريم راح أقول حق الناس يلا زرعوا وأنا ما زرعت، فلازم يكون لي لازم يكون لي اهتمام، لازم يكون عندي تجربة، لازم يكون عندي العلم. إذا ما قدرت مثلاً لأي سبب إن أنا ما أقدر أزرع في بيتي، بس يكون لي حقل أنا أمارس فيه. ليش؟ لأن الناس الزراعة مثلاً تكون بالتأثير بالعدوى، يعني دائماً الزراعة أو اللون الأخضر شكله جميل صح؟ فلما أنا مثلاً الناس أقول لهم يلا تعالوا زرعوا، هم ما شافوني أنا أزرع، بس لما يشوفوني أنا حطيت صورة من حديقتي أو زرعت بر مثلاً في العزبة الاستراحة، زرعت مثلاً أو زرعت مثلاً ما عندي مساحة كلش، أزرع في حوض صغير لو مشموم، أشياء صغيرة، بحيث إن أنا أكون صادقة في طلبي، في دعوتي، في نشر الرسالة حق الناس. هاي رقم 1. رقم 2 أساهم إن أنا أعلمهم. في ناس زين أنا بزرع بس ما أعرف علمنا، أعلمهم. لو ما أعرف أعلمهم أرشدهم حق شخص ممكن يعلمهم. مثلا إذا أنا مهتم إن أنا أعلم الناس، بعدين ممكن مثلا بأفكارنا وباهتمامنا إحنا نوعي الناس. مثلا لما أنت يا عبد الله ولا يا عبد الوهاب زرعتوا، تحطها في جروب تصور أنا زرعت اليوم، تحطها في جروب الواتساب أو السناب أو في حسابك الانستغرام. ففي ناس لما يشوفون الصورة حلوة، الله أنت شلون زرعت علمني. فلما أنت شوي أول شيء بتعلم 1، تعلم 2 3، بعدين بتصير أنت تهتم، يصير عندك مثلا أنت اليوم زرعت مثلا مشموم، رفيجك يقول لك والله أنا شغالة في البيت جابت لي من الفلبين ولا من إندونيسيا نوع شجر جديد عليه زرعته وطلع. فيصير أنت عندك تجربة جديدة، عندك أنواع جديدة، فيصير أنت كل يوم عندك اكتشاف. اي نعم يوم نعم زرعت المشموم اللي عند الوالدة واللي عند جداتنا دائما يحبون المشموم. تفاجأت إن اليوم صار في أزهار، بعدين تفاجأت إن الأزهار جابت نحل، بعدين تفاجأت إن الريحة حلوة، تفاجأت إن صار في حبات صغيرة تطيح منها اللي هي البذور.
ويوم طاحت البذور راحت انبتت مرة ثانية، فبالتالي دايماً عندنا خبرات جديدة، عندنا أكشن، عندنا شيء جديد نسويه ونتكلم عنه. هاي شيء صار عندنا. هذا نعم. من الخادمات زرعوا شجرة عندها نبتة اسمها المولونجاي. لما هم قدروا يزرعون المورينجا. لا المولونجاي يسمونها مورينجا. ايوه صح كلامك. ايوه يزرعونها عند حديقتنا ويبدأوا ياكلون منه. ايوه. واحنا شلون مع الزراعه ومع تبادل التجارب والخبرات مالت الناس، مثلا احنا لو نشوف الاشياء احنا ما نعرف شنو مورينجا، ما نعرف، بس هو يقول لك لا هذه احنا نحبها، ناكلها وايد زينه، نحطها في الشوربه، نحطها في السلطه، نروح نقولها زين يلا سوي لنا شوربه حطي فيها مورينجا، لما نذوقها الله طعمها حلو صح؟ ولا تحطها مثلا اوراق خضراء في السلطه وتصير انت قوي وخدودك حمراء وتحس نفسك ان انت يعني صحتك زينه، فكذي تتناقل التراث وتتناقل الثقافه بين الشعوب. احنا مثلا في قطر ما نعرفها، لكن الشغاله قالت لي وجابتها لي، ولما انا تعلمت منها صار ان انا احب المورينجا، احب ازرع، عرفت شلون؟ فهي زراعه نشاط جماعي، لو الواحد بيزرع بروحه بيتملل، بس حلو لما انا افتح مواضيع ونتبادل التجارب والخبره مع اصحابنا، مع جيراننا، مع الصف، معاكم مثلا. انا الحين انا تعلمت منك شيء حلو عبد الله، ان لما قلت لي الشغاله تسميها مورينجاي، احنا في العرب يقولها مورينجا، ما نعرف كلامهم صح؟ فاحنا نتعلم الاسماء، نتعلم الفوائد النباتات، نتعلم شلون نكاثرها بالبذور ولا بالعقله، اغرسها كذي بالغصن ويطلع ويستوي كذي. واضح جوابي على سؤالك عبد الوهاب؟ نعم. السؤال اللي بعده او اي ملاحظه عبد الله؟ لا ما عندي ملاحظه. يلا نحرك السؤال السادس. كيف تؤثر الزراعة على تغير المناخ وخاصة طبقة الأوزون؟ طبقة الأوزون، نعم. طبعا احنا قلنا الأشجار والزراعة عموما تعطينا الأكسجين، والأكسجين في مثلا أشجار شو تسوي؟ تسحب الملوثات، تمتص المواد السامة، وخاصة مثلا الرصاص. مثلا في اليابان لأن كان عندهم تلوث عالي وكان عندهم مشكلة انفجار المفاعل النووي، فصارت التربة عندهم كلها مواد سامة اللي هي الرصاص، فالناس تبي تاكل، شلون ياكلون؟ عرفوا من خصائص النبات إن في نباتات تمتص عفوا الملوثات السامة مثل الرصاص وتختزنها في الأوراق، فصاروا شو يسوون عشان ينظفون تربتهم؟ يروحون يزرعون المنطقة أو الأرض اللي عندهم بالملفوف. الملفوف يروح يسحب الرصاص من الجو، بس ما ياكلونه، يحرقونه، يخلونه موسم كامل إن الأرض يزرعونها كامل بالملفوف، عشان الملفوف عنده القدرة إنه هو يمتص الرصاص من التربة ويمتص الرصاص من الهواء ويتخزن في الأوراق، فيجمعون خلاص يخلص الموسم ويستوي الملفوف، ما ياكلونه. هو الزراعة بهدف تنظيف التربة، فيروحون يجمعون المحصول ويحرقونه عشان يتخلصون من الرصاص بطريقة سلمية. هذه واحدة من التطبيقات شلون النباتات تنظف الجو من الملوثات، ويعني هي واحدة من التطبيقات. ممكن عموما الأشجار لما تعطينا أكسجين، ولما إحنا نهتم بالتربة مالتنا، يعني ما نحط كيماويات، ما نحط مبيدات، ما نحط مثلا مرش مبيدات، مرش أسمدة كيميائية، دائما ناخذ من المواد الطبيعية، السماد الطبيعي. فالكائنات الدقيقة اللي في التربة تمتص الكربون اللي سبب واحد من الملوثات، تمتص التربة وتشتغل عليه الكائنات الدقيقة عشان تهضمه، فيصير وتطلع لي إن الأشجار من فوق
الأكسجين. التربة تاخذ الكربون، الكائنات الدقيقة، إذا كنا نسمد السماد العضوي الطبيعي ومشتغلين على برنامج عضوي وعلى الاستدامة، فيصير إن يصير شنو؟ مو بس النباتات والكائنات الدقيقة اللي مرتبطة فيها كلها ينظفون لنا الجو. يعني أنا مو بس أزرع الشجرة وأسكت، لازم أحافظ على بيئتها ومكانها، لأن بيكون فيه حشرات، بكتيريا، فطريات، كلهم يشتغلون في تعرفون الدورة البيئية، كل واحد يتغذى على أصغر منه، وهكذا. فلازم أنا أحافظ على بيئة متكاملة عشان الشجرة تقدر تنتج لي الأكسجين وتنقذ الكرة الأرضية من الملوثات ومن الفساد الحاصل. وماذا عن طبقة الأوزون؟ طبقة الأوزون يمكن لاحظتوا لما كنا في فترة كورونا وأيام الحجر المنزلي، وكالة ناسا، ولما الناس قعدت في البيت وصاروا ما يطلعون ولا يضرون البيئة، إيش صار في طبقة الأوزون؟ إن هي أغلقت، ونوعا ما أغلقت، اللي هو الثقب الأسود اللي دائما كانوا خايفين منه ومن المخاطر تهدد البيئة. فبالتالي لما أنا أزرع، وأنا مش بس إني أزرع، لازم أنا كإنسان يكون لي ممارسات صديقة للبيئة. يعني قد ما أقدر ما أستخدم بلاستيك، قد ما أقدر إني أحاول أعيد استخدام الأشياء في المطبخ مثلاً. لو عندي أشياء زايدة أعيد استخدامها، أقلل نفاياتي، أقلل الهدر من الأكل اللي ما يعجبني أروح أقطه، لا إذا يدخل الثلاجة أسخنه. ليش؟ لأن أنا لما أحافظ على كل هالمواد الطبيعية، يعني أنا أخلي الأكل يكفي أكثر قدر ممكن من الناس، مش بروحي بس. يصير أنا أوفر وايد من ممارساتي، أنا أوفر وايد، فبالتالي البيئة ترتاح. نفس ما صار أيام كورونا لما الناس قعدوا في البيت، البيئة ارتاحت، والأشجار والبيئة كلها هي اللي عدلت نفسها. ما تبي الإنسان بس، الإنسان تبي أن الإنسان يوخر عنها. شفتوا الأخبار شلون مثلا لما كان في جبال في الهند، جبال التبت، من كثر الغبار والتلوث والأدخنة 30 سنة يقولون ما شافوا قمتها. لما قعدوا الناس في أيام كورونا في البيت، الجو صفى وصاروا يشوفون قمة جبال التبت لأن أخف التلوث. شفتوا هالخبر الحلو؟ كانت أخبار وايد حلوة. واضح؟ واضح. عبد الوهاب، السؤال الرابع، كيف يمكننا الحد من تأثيرات الملوثات على صحة الإنسان؟ الحد من التأثيرات، الحد من تأثيرات الملوثات على صحة الإنسان. أول شيء أنا ممكن أحد هذه التأثيرات إن إذا الدنيا برا ملوثة وما حد يسمع الكلام وما حد قاعد يحافظ على البيئة، أنا على الأقل أحافظ على بيئة بيتي، إن أنا أسوي لي بيئة صحية. شلون أسوي لي بيئة صحية؟ إن أنا أزرع حوالين بيتي الأشجار، صح؟ زين. أزرع حوالين البيت إذا عندي مساحات، أزرع الأشجار. يعني مثلا حديقة ومو منزلية. بس أزرع، أيوة أزرع حديقة منزلية. لو ما عندي حديقة أزرع حوالين البيت. إذا عندي مثلا رصيف في مساحة ممكن أنا أزرعها. إذا عندي ورا البيت مساحة ممكن أزرع. إذا عندي قدام أزرع الزراعة اللي هي تجميلية، إن أنا أجمل بيتي وأخلي فيه أشجار عشان أضمن هواء نقي. زائد إن أنا ممكن أزرع غذائي. ليش لا؟ إذا عندي مساحة أزرع غذائي عشان يكون غذائي العضوي اللي ما فيه مبيدات، اللي ما فيها مغذيات كيميائية، أضمن إن أنا أكلي صحي. تفضل عبد الله. ماذا عن المجمعات؟ عن ماذا عن المجمعات المجمعات التجارية؟ مثلا المول. أيوة، من أي ناحية يعني؟ ما فهمت السؤال عبد الله. يعني شلون يعني مثلا شلون أقدر أساعد البيئة في المول؟
المول أولًا نقول لهم مثلًا لمّا باروح المول وأستانس، لمّا أروح أنا مثلًا كافيه مقهى أنا متعود آخذ منه مثلًا، فأقول لهم وشُفت إن هم يستخدمون أكواب بلاستيك، فأقول لهم إيش رايكم يعني شُفت أسأل المسؤول وين المدير، أقول له والله أنا أحب المقهى وايد أحبه وجميل وقهوتكم حلوة، بس إيش رايكم إن إحنا نقلل استهلاك البلاستيك وتبدلون الأكواب وكل الأدوات بدال البلاستيك تكون أدوات صديقة للبيئة، أكلمهم، لو ما قدرت أكلمهم أطرش لهم إيميل، إنزين، مثلًا ما سمعوني يقول لهم إنزين إيش رايكم مش الحين في ناس وايد يعني خلينا نقول إذا في أوضاع غير كورونا، في ناس مثلًا يشربون الماي والقرشة يقطونها أو حتى القرشة الجديدة ما يقطونها وما يستخدمونها. فأقول لهم إنزين إيش رايكم إن تسمحوا لنا إن إحنا نجمع هذه الأقراش الماي ما نقطها، خلونا نسقي الزرع اللي حوالين المول. تفضل عبد الله. أم، ممكن مثلا نزرع حديقة صغيرة في المول بعد. ممكن جدا، هي طبعا في أفكار وايد، وأصلا الحين صاير في العالم الناس شو يسوون في العالم، صاير الحين حبة زراعة الأسطح، يروحون يزرعون المول السطح مش فيه عمال فيه وعندي مساحات وعندي شمس، النباتات تبي ماي وشمس، زين يا جماعة ليش ما نسوي حديقة فوق السطح نزرع فيها الخضار؟ ليش؟ مثلا نعطي العمال بدل لا هم ياكلون من يعني يشترون أكلهم، يكون المحصول اللي نزرعه لهم، مثلا يا هم يتعاونون، يعني لازم يصير في تراسل وترابط احنا بيننا مع المولات لان هم يحتاجون حق افكارنا. ولما مثلا واحد انت مثلك عبد الله وعبد الوهاب مهتمين بالبيئه، لما تكلمونهم يقدرون كلمتكم وايد. مثلا اول مره كلمناهم نسوا، نرد مره ثانيه نكلمهم مثلا ممكن نقول لهم طيب احنا بنساعدكم، وش رايكم احنا وطلاب المدرسه تساعدونا ان احنا نزرع لكم السطح؟ فيصير انت او مثلا والله ايش رايكم نسوي مشروع مع مبادره غرسه ونزرع السطح يا مول، صح؟ فاحنا يسعدنا ان احنا نتشارك ويصير المجتمع كله، مش انتم بس الطلاب المدرسين، المبادرات المجتمعيه مثلا غرسه، مثلا الوزارات المعنيه لما نوجه مثلا نروح نكلم المعنيين في وزاره البلديه والبيئه، والله احنا نبي نزرع، مدونا بالشتلات على طول يوفقون لكم. مثلا عندكم اي ملاحظه فهم يسخرون لكم كل الإمكانيات اللي ممكن إن أحلامكم ومتطلباتكم هذه تتحقق. لما أنت وعبد الوهاب تمشون في مثل هالمبادرات والمشاريع الصديقة للبيئة، يصير مثلا الصف اللي حذاكم اكو مصف سادس راحوا سووا المشروع، يلا يا تيشر احنا بنروح نسوي المشروع الثاني، فيصير كل الناس تسوي مشاريع خيرية حلوة، لأن في الأخير إحنا نبي إن نحافظ على البيئة، نحافظ على وطننا قطر، نحافظ على أنفسنا إحنا، لأن إحنا ثروة ثمينة، صح؟ واضح جوابي؟ واضح. بعد في سؤال؟ نعم في سؤال. أي تفضل. السؤال الخامس: كيف يمكننا حماية حديقتنا للحفاظ على صحتها باستخدام طرق صديقة للبيئة؟ زين. أنا أبي أصورك عفوا وأنت تقول لي هالسؤال، لو سمحت تعيده مرة ثانية عبد الله. السؤال الخامس: كيف يمكننا حماية حديقتنا للحفاظ على صحتها باستخدام طرق صديقة للبيئة؟ صحة الحديقة، شنو تعني بصحة الحديقة؟ يعني حماية حديقتنا للحفاظ على صحتها، يعني تكون الحديقة في صحة جيدة، يعني ما تكون في نباتات ميتة وحية أو ضعيفة. نعم. يعني تكون في صحة هو جيدة. لازم، نعم، هو اللي يزرع الحديقة طبعا لازم بيكون لأنه هو تعبان عليها، فلازم يكون في
دائما جولات تفقدية في الحديقة، يروح يشوف شنو اللي ميت، شنو اللي استوى، شنو اللي ما استوى. فمثلا الحين موسم شوي حشرات وآفات عشان جانا شوي برد والرطوبة، فعشان أنا أحافظ أكون أعرف أروح مثلا أبحث أسأل المختصين، والله أنا طلعت عندي هذه الآفة شنو أسوي كنظام عضوي وصديق للبيئة. فنجمع هالمعلومات ونكون دائما نسوي لنا جدول في الحديقة للصيانة الدورية. يعني سواء حديقتي فيها مرض، فيها إصابة ولا ما فيها، أنا لازم أرش عليها مبيد عضوي عشان يحافظ عليها، زائد إن أنا أحافظ عليها بالسقي المنتظم المتوازن، ما أغرقها ماي وايد، وخاصة الحين جو بارد، لأن إذا غرقتها ماي بتعفن الجذور وبتموت نباتاتي. لازم أعرف مثلا احتياج كل نبتة شو تحب، إيش كثر شمس تبي. في نباتات تحب شمس وايد، في نباتات تحب شمس شوية، في نباتات تحب ماي وايد، في نباتات شوية، وهكذا. لازم أعرف طبيعة النباتات اللي أنا زرعتها، أقرأ أتعلم شوي، أو أسأل المختصين، وأغذيها دائما بمغذيات عشان تقويها وتكافح الأمراض والآفات. وبنفس الوقت دائما يصير في تفقد للحديقة، مثلا عندي عود يابس أقصه أكسره، أنظف الحديقة، أخمها، ما أخلي فيها يعني تجمعات قدرات وايد عشان ما تمسك لي الإصابات الحشرية. فلازم يكون في عناية دورية عشان أحافظ على الحديقة. عبد الوهاب. السؤال السادس: كيف نحول النفايات إلى سماد في المنزل؟ سؤال جميل ومهم. شلون أحول النفايات إلى سماد في المنزل؟ إحنا أي أشياء مثلا عندنا تستوي في المطبخ، إحنا ممكن نحولها إلى ثروة ثمينة، بحيث إن أنا أعمل شيء يسمونه الكومبوست، أو مثل السماد العضوي أو الذباب، إن أنا أجمع المواد الحية اللي هي مثلا شنو قشور الخضرة، ماي العيش، هاي يعتبر مياه رمادية، غسلنا الدجاج واللحم ما نكب الماي، نخليه نجمعه كله في معون بروحه. غسلنا مثلا العيش، ماي العيش بعد مفيد جدا للنباتات. هذا بالنسبة للماي يسمونها المياه الرمادية، بدل لا أنا أكبها وأتخلص منها، أنا بإمكاني أسقي فيها زرع وتعتبر ري وتغذية، لأن يستفيد منها النبات. ثاني شيء فضلات الخضروات، ومثلا والأشجار والأغصان اليابسة والأوراق الناشفة، هذه ما أرميها، أنا أجمعها كلها ويكون عندي حاوية خاصة للكومبوست أو للسماد. فله طريقة أن نحط طبقة ورق، طبقة خضار اللي هي القشور، مثلا البطاطس، الأوراق الخس، الأوراق الخربانة، الطماطم، هالأشياء الفضلات الزايدة، وأحطها طبقات وأسكرها بإحكام. كل يومين أو 3 أيام أسقيها وأقلبها لين تتحلل هذه المواد وتصير عندي تربة غنية جدا أسمد فيها حديقتي الموسم اللي بعده، فما أحتاج أشتري تربة جديدة، فيصير عندي نظام مستدام مثل السايكل، حلقة تدور، وبالتالي يصير نوع من الاكتفاء الذاتي حتى في التربة. ما يحتاج أجيب تربة جديدة، أنا عندي تربتي صح اللي أنا سويتها من الكومبوست، اللي هي فضلات المطبخ. لما خمرتها وسكرتها مسألة وقت ورطوبة وشوي مجهود إني أقلبها كل يوم وخلاص يستوي عندي أحلى سماد. تفضل عبد الله. في ناس يقولون إن فضلات الحيوانات تقدر تساعد في الزراعة، هل صدق ولا؟ صحيح، هي فضلات الحيوانات هي المغذي الأساسي للنباتات. ليش؟ لأن كلها مواد عضوية، يعني بطنهم يهضم الأكل فيسهلها لي. فبدل لا يكون أنا عندي نباتات مغذيات كيميائية في المصنع، أنا أخذ الفضلات الحيوانات اللي تعودنا عليها، اللي هي مخلفات مثلا أو فضلات الأغنام، البقر، الماعز، الدجاج، الأرانب. لكن يفضل إن أنا هذه الفضلات أعقمها، يعني ما أستخدمها كما هي، لأن بتكون غنية بالبكتيريا الممرضة. زين، فلازم أخليها مثلا في مكان حار، في حفرة أو في إناء، وأتسكره وأخلي التحلل يستوي لين تروح عنه الريحة
ولين في الشمس يعني في أشهر الصيف القوية أو الحارة شهر 7 وشهر 8 أعرضه مثل للتعقيم، فراح تتعقم عندي هذه الفضلات وأتخلص من البكتيريا الممرضة وتروح منها الروايح وأستخدمها بأمان بعد ما تتحلل تحلل كامل. واضحة الفكرة؟ واضحة. الحمد السؤال لله. السابع والأخير، هل مهم. تقدمون برامج يمكن تطبيقها في المدارس لتعزيز الاستدامة البيئية؟ إحنا مثلا في غرسة كنا إحنا نحاول إن نعلم البنات أو عموما الطلاب على الزراعة كشيء مبسط عشان هم يمارسون هالنشاط في المدرسة وفي البيت كنشاط، ونعلمهم إن هم ممكن يستخدمون من أو يستفيدون من المياه الرمادية مثل ما قلنا ماي العيش، الماي اللي نغسل فيه الدجاج واللحم، بدل نكبه إن نعيد استخدامه وبالتالي ما أحتاج مياه جديدة نقية عشان أنا أسقي الزرع، أو نوعًا ما أخفض وأرشد الاستهلاك. إلى الآن ما صار في برامج يعني محددة مع المدارس، لكن نطلع في أنشطة حسب الدعوات اللي تجينا من المدارس، نطلع نعلم الطلاب الصغار شلون الزراعة، شلون يعني حتى شلون نستفيد لما نزرع حديقتنا بالورود والأزهار الجميلة وتنوع الألوان، نخلي لنا جو جميل، مو بس زراعة أشجار ونسكت، لا لازم نخلي لنا منطقة جمالية في البيت، هذه يسمونها زراعة تجميلية. مثلا أنت تحب تقص الأشجار، في نوع من الأشجار اللي نسوي مثل الأشكال، تبي أسويها دويرة، أبي أسوي نفس الفيل، ففي حلو ممارسة هالنشاطات منها الحفاظ على البيئة أو منها كهواية نستانس ونقضي وقت ترفيهي ووقت استجمام، ويصير مثل ريتشارجينج إن أنا أعيد شحن طاقتي وتتجدد نشاطاتي عشان أقدر مثلا إذا عندي دراسة أو امتحانات أقدر يعني أدرس بشكل جيد ويكون عندي تحصيل علمي عالي. سأكون حلقة وصل بينكم وبين مدرستي لتطبيق هذا البرنامج. نتشرف بذلك عبد الله. إن شاء الله. إن شاء الله، الله يوفقكم، وإحنا في مبادرة غرسة على استعداد لتزويدكم بكل المواد والمعلومات اللي تحتاجونها في تنفيذ أو تطبيق مثل هذه البرامج الصديقة للبيئة، وعلى استعداد تام إن إحنا يعني نمد يد العون لكل المدارس أو الأهالي اللي محتاجين أي معلومات أو أي معرفة بخصوص الحديقة المنزلية، وبنفس الوقت ممكن ندلهم على الجهات اللي ممكن تخدمهم في هالموضوع. جزاك الله خيرا على تعاونك وشكرا لك. شكرا عبد الله، بالتوفيق. شكرا عبد الوهاب. في عندكم شيء مش واضح تحبون أجاوب عليه؟ لا، كل شيء واضح. شكرا. الحمد لله. شكرا بالتوفيق إن شاء الله. الحمد لله. وأي وقت عبد الله عندكم رقمي تقدرون تتواصلون معاي، ممكن نقعد مع بعض، تبون أعلمكم أشياء في الزراعة، ممكن نسوي لكم وركشوب صغيرة، أي نشاط ممكن أنا أفيدكم فيه. وإذا أنتم في المدرسة أو أنت في البيت محتاج حق أي معلومة لا تتردد إن أنت تتواصل معي. يهمنا إن إحنا نشوفك ناجح، يهمنا إن نشوف مبادراتك وأفكارك مطبقة على أرض الواقع، مستعدين أن تكون إن شاء الله أنت تمسك المبادرات البيئية في قطر في المستقبل إن شاء الله. مع السلامة. في أمان الله، مع السلامة.